والسلام عليكم يا المشاهدين العزاز الغاليين عليا، كي راكم دايرين؟ كلشي بخير على خير. Bienvenue sur ma chaîne Assia la Parisienne TV. ما تنساوش دخلوا تابونيو معايا، دفعوا لي الجرس، لايكوا لي la vidéo، وما تنساوش تخلوا لي un joli commentaire، تعليقه زوينة كيما قلوبكم. Voilà، اليوم جيتكم فيديو جديد. مشيت ل Asnières-Gennevilliers. غادي تشوفوا في البداية تاع la vidéo، تشوفوا هذيك Asnières-Gennevilliers. انا ساكنة في باريس، ولكن خرجت اليوم على باريس في واحد ال quartier تاع المغاربه، ما شاء الله عليهم، تقولوا راكم في البلاد. مشينا باش كان خاصني شي صويلحات الرمضان، كان خاصني شوية جنجلان، شوية واحد الصوالح تاع la pâtisserie باش ندير les gâteaux. ايوا مشيت اليوم، شديت طوبيس، جوج تاع طوبيسات ومشيت. Voilà، ايوا غادي نوريكم المشتريات ديالي، قلت نشاركهم مع الحباب ديالي باش يشوفوا واش شريت. Alors غادي نبداو، بسم الله. شريت واحد الصابون هذا زوين، صابون بالورده، معروف هنا في باريس، شريتو دائما نلقاه عندهم. وشريتو، شريت جوج قابط تاع لاتاي. هاد لاتاي هو اللي نستعملو، هو اللي نبغيه بزاف بزاف. شريت كيلو، مازال عندي في الدار، زدت كيلو. هذه شريتها على حساب رمضان باش ديروا فيها العسل، ديروا فيها تميرات، زيت ارغان، املو اللي كاين، ديروها في هاد la petite verrine. شريت منهم زوج. هانتوما، زوينة كريستال وزوينه فنه. شريت هاد les petits signes فيهم المغارق على حساب القهوة et tout. انا تاوعي مذهبين، بلاتي نوريلكم. هانتوما فن، حطوا مع القهوة هكا في السني. هانتوما زوين، تحطوا مع le petit plateau هكا. وكاين هنايا المغارق، voilà زوين هكا في الطابة تاعكم تاع رمضان، تزوقوه هكا. عجبني خديتو. هذا واحد المغارف ثاني عجبوني على حساب le café، بسبوسات ولا هكا، تحطو فيهم واحد ال petite perle، واحد love من الفوق تاع القهوة تاع البسبوسه اللي بغيتو. فيه 6 تاع les pièces. شريت واحد l'arôme، عندي la vanille، باقي عندي la vanille، ولكن هاد la vanille زوينة معروفة عندنا في فرنسا هنايا، c'est la vraie vanille en poudre. Voilà، دائما نشريها انايا باش ندير بها الكاطو. عندي la vraie vanille، عندي العرق تاع la vanille، غادي نوريكم العرق ديالي نستعملو، ولكن دائما ندير هذا، نديرها في les flans، في البسبوسات، voilà. بغينا هذا تاعكم، هذا تاع المغرب، هذا c'est la vanille en poudre تاع المغرب، ولكن نبغيها وشريتها. غادي نوري لكم واحد les gousses de vanille اللي نستعملو la vraie vanille، ولكن نستعمل des fois هادي ثاني. Voilà نستعمل هادوك زوج. نبغينا هاد l'arôme تاع vanille تاعكم هذا تاع المغرب. C'est pour ça نمشي حتى ل Gennevilliers باش ناخدو. Alors شو شريت ثاني؟ شريت واحد اللعيبة على حسب البصله، ها هما لا، ها هو لا، هانتوما غنوريها لكم. هيا لا، هاد اللعيبة فيها الخيط على حساب ما عندكم بصله ولا باش ما تجبدوش داك الغبور كبير، عندكم هذا تيرو هانتوما بالخيط. Voilà، وديروا فيه اجاي الحريره جايتنا. هانتوما تحلوه. خليني نفيلمي، ما نقدرش بلاتي نوريلكم. هانتوما voilà فيها هاد اللعيبة هادي le petit couteau، voilà فيها le bol، voilà. وها هانتوما كي جاية، راكم تعرفوها، راكم عندكم هاد الشيء. Voilà كل واحد عنده صوالحاتو. هادي كان عندي وحده moyenne، ولكن زدت هاد الصغيرة مع كانت برومو، شريتها على حساب البصله على حساب الربيع وكل شيء باش ما نديرش نجبد الكبيرة فيهم. Voilà، دغيا نسالي لك الحيرة ديالي وهذاك الشيء. هانتوما شريت شويه، كان عندي 2 كيلو، ولكن كان خاصني كيلو تاع الزنجلان، sésame doré. Voilà، تنغربلو نقية وكل شيء. هذا راه déjà نقي، ولكن انا دائما نقية. هنايا في فرنسا نلقاوهم déjà ال sésame doré déjà نقي ومصاوب، ولكن انا دائما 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 نغربلو ونغسلو ونشفو عادة باش نستعملو في الكاطو، في الفقاس، في السلو. كان خاصني كيلو، مشيت خديت كيلو. هذا من النوع الزوين، vraiment مذهب، زوين زوين زوين. كاين الابيض فيهم وكاين هذا النوع اللي زوين. انا شريت هذاك النوع الزوين، كل واحد وعنده خيرو في دارو. غير بغيت نشارك معكم هاد les achats ديالي تاع نهار اليوم. شريت واحد les couteaux على حساب les fruits، عجبوني وكانوا برومو. شديت en orange et en vert. هادو على حساب les fruits، vous voyez، على حساب les fruits، البنان، la mangue، تفاح، باش تحطوهم على corbeille de fruits. ملي تكون عندكم corbeille de fruits هكا تحطوا هاد les couteaux خاص. Vraiment c'est des couteaux vraiment pour les fruits. شريت هاد الجراره، ما كانش عندي، كبيرة professionnelle، تاع من ديروا هذيك، من تبلعوا هذاك les feuilletés au fromage تاع رمضان، هذاك les empanadas وهذاك الشيء، باش تجيكم هذاك ال tracé ال fini، هذاك تجيكم un joli tracé au niveau de vos friands، de vos feuilletés au fromage. تستعملوا هاد la roulette، كان promo aussi. Voilà، وخديتها. هانتوما ملي ديروا هذاك les petits raviolis. المهم لا كان عندكم شي pâte ولا même شباكيه تقطعوها، تنجمو تقطعوها بهذه. هذه ماشي تاع الشباكيه، شي تاع الشباكيه، ولكن تنجمو تقطعوا les tartes اللي عندكم. هذه vraiment النوع الزوين، جاي من l'Angleterre، voyez، c'est l'Angleterre pastry et c'est vraiment une bonne qualité. انا علاش نمشي لانيرجونفيل، نمشي لهاد ال quartier؟ Parce que نلقى vraiment ce que je veux et pas très cher. Vraiment les prix sont bien، surtout من يكون رمضان هكا، من يكونوا العواشر. مبروك عليكم العواشر. هذاك الشيء يكون مناسب، les prix يكونوا زوينين. شريت هاد اللعيبات هادي باش نعمرو les madeleines، les muffins، وكاين même la brosse تاعهم باش تنجمو تنقوهم مزيان à l'intérieur. هادو vraiment باش تعمروا، راكم تحشو هاد البيستون، تحشوه في la madeleine وتعمروا بها. هانتوما تعمروا بها les madeleines ديالكم. C'est vraiment un tracé net pour remplir vos madeleines، vos muffins et vos cupcakes. هانتوما spécial، c'est la seringue اللي تدخل confiture، الشوكولات اللي كاينه. هذا تساعدكم بزاف بزاف هذه. ايوا شريتها، كانت عندي mais تودرت لي. ايوا شريتها. شريت des couteaux، زدتهم على حساب les légumes، les salades. C'est des couteaux aussi pour le ramadan. Voilà، كاع هادشي نستعملوه، on a toujours besoin de couteaux et c'était pas cher. قلت نزيد هادو ثلاثة بعدا. هانتوما، وهذه هي تاع الشباكيه. شوفوا، هذه هي اللي tracer الشباكيه. شوفوا مزيان le dessin. Voilà، بلا ما تعذبوا، بلا ما ديروا ديك la roulette تاع وحده. عندي la roulette تاع وحده، ولكن هذه روعه، vraiment تساعدكم مع غندير une grande quantité de شباكيه. تساعدني هاد la roulette et c'est de la bonne qualité، وتنجمو même ديروها pour les tartes. تشوفوا نتوما ال tracé تاع الشباكيه، déjà دير لكم وحده، زوج، ثلاثه، ندير لكم ربعه تاع les lignes باش ديروا شباكيه facile. Vous étalez la pâte et vous tracez، vous avez votre شباكيه، وتلووها وصافي وجمع وطوي. هانتوما، et c'est pas cher، c'est pas، هادي خديتها ب 3 euros 50. هانتوما شريت هاد الريحة هادي معروفه، c'est l'eau de la fleur de tabac تاع باريس. هادي vraiment un bon parfum من تخرجوا من، c'est un parfum، une eau de toilette تاع tous les jours. Voilà، تنجمو ديروها، تعطروا بها، ديروا في هكا ترشوا بها l'appartement. C'est un parfum vraiment magnifique. هذا vraiment يخلي واحد l'odeur magnifique في الدار ولا même pour vous، c'est une eau de toilette. انا نبغي نديرها في الدار. مشيت un petit peu. يعطر لي كاع l'appartement, c'est magnifique. C'est une eau de toilette معروفة هنا في باريس pour tous les jours. كيما هذيك l'eau de Cologne كيما عندكم Fa citron et tout, عندنا هادي معروفة بزاف هنايا ويشروها بزاف بزاف الشلوح تاع اكادير ما شاء الله عليهم. ومنا غادي نسلم على عيشه اكريك صحيبتي مسكينه واختي، راني مسلمة كاع على famille اكريك في اكادير، تحية ليهم بزاف بزاف. voilà وتحية بزاف لحسنه يوسف مهاجر، عندهم القناة تاعهم دخلوا عندهم. واختي ربيعة اللي هي قناة من قلب الدار، دخلوا معها حتى هي مسكينه عندها ما تعاود vraiment ما شاء الله عليها. وما نساوش اختي خديجة طورينو هي الاولى، وبسمه شانيل. راني مسلمة على كاع عليكم واحد واحد واحد. نهار تكون لكم une vidéo vraiment spéciale pour vous ان شاء الله. هذا غير اليوم جيت الليل بغيت نشارك معكم les achats de janvier, dernier janvier. شريت ثاني، شريت هاد ال tapis، هاد ال tapis spécial باش تعجنوا فيه، تعجنوا فوقو و déjà متراسي. شوفوا كي تبغوا ديروا une tarte ولا ديروا شي حاجة، هانتوما فيه على حسب 15 سنتيمتر، على حسب 17 سنتيمتر، 25 سنتيمتر، ça va jusqu'à 35 cm de diamètre. Déjà يعطيكم la forme تاع le cercle تولي كبيره. C'est un grand tapis en silicone باش ديروا فوقه لا تعجنوا فيه، ديروا فوقه الكاطو. ماشي تاع الفران هذا، c'est pas pour cuire, c'est simplement باش تعجنوا فيه وباش تكون عندكم قالب. Voilà, déjà une empreinte, un grand rond, un grand cercle pour vos tartes. Voilà. ولا شو الثاني؟ شريت شوية سكنجبير كان عندي وقت وزدت منه شوية سكنجبير. Voilà عندي تاع المغرب ولكن كمل لي وكان خاصني شوية، زدت un sachet. Voilà وباش نكمل لكم هادو كانوا عندي في الدار، بغيت غير نوري لكم la vanille اللي نستعملها، la vraie vanille. هذه هي la vanille تاع مدغشقر، هذه هذاك العرق، هذا هي العرق ديال la vanille. هذه vraiment c'est la vraie vanille. هذه نخليها les sablés، نخليها les flans، كلشي كاع les gâteaux اللي نديرهم، les cakes، les كلشي. هذه القرعة هذه فيها 50 تاع les gousses، تبقى لي انايا عام، عام ونص. هذه تقعد بزاف، تقعد هذا العرق en plastifié, il est plastifié, regardez, il est plastifié et il est conçu pour durer longtemps. Vous voyez là la date ديالو راهي هانتوما 2024، هانتوما 18 février, à consommer de préférence avant le 18 février 2024. يقعد 4 سنين، يقعد عامين pardon, non 2022, dans 2 ans. Vous voyez يقعد عامين. هاد 50 gousses. انا دائما نشري هاد القوطي كبير ونستعملوه في كل شيء، في les cakes، في les gâteaux، في les flans، في les vanilles، بزاف بزاف بزاف، les tartelettes، la pâte sablée، les cornes de gazelle، كاع les gâteaux اللي نديرهم ندير فيهم العرق تاع la vanille، يجو زوينين بزاف بزاف. النكهة ديالها ويخلي هذاك les petits points noirs تاع la vanille, c'est magnifique, vraiment c'est juste magnifique. Donc je voulais vraiment partager avec vous la gousse de vanille que j'utilise. Vous voyez, c'est vraiment une bouteille en verre et qui dure très très longtemps, plus de 2 ans. نسيت باش نوري لكم في المشتريات ديالي في انيير. شريت هاد البوق، هاد la douille هادي spéciale باش ندير ديك الحلوة ال cornet. انتوما شريتها، كانت عندي ولكن كان عندي صغيرة. Et pour finir واحد la poêle عجيبة اللي عندكم في المغرب ونصحكم بزاف، شرو هادي، شروها من ثقيلة. كاين جوج النوع، كاين هذيك الخفيفة وكاين الثقيلة. انا شريت الثقيلة هادي، ça fait des mois نحوس عليها. هانتوما هاد la poêle اللي تنتحل بين زوج، هانتوما راني لقيتها وفرحت بزاف parce que تساعدني بزاف بزاف هذا رمضان، سيدنا رمضان. هانتوما la marque suisse، c'est vraiment la qualité، عندهم بزاف ما يقولوا هاد la marque. عندهم طنيشنات، عندهم les cocottes، عندهم كلشي. انا كان خاصني غير هادي المعينة عندي، ولا كنا عندنا بزاف المواعين، كان خاصني غير هادي باش نطيب فيها الراوز، vous mijotez les ديروا le riz sauté. ديروا les grillades. شوفوا نتوما des spéciales تاع اللحم، فيها تاع les grillades وفيها le joint ديالها. هاد le joint à chaque fois ملي تبغوا تغسلوها تقلعوه، تغسلوه vite fait وتنشفوه وتردوه هكا. وكاين même un autre joint de rechange، داين زوج، من يديع لكم هذا كاين هذا. Voilà, donc هادي ديروا فيها اللحم، تشوف فيها اللحم، تشوف فيها les légumes sautés، الخضرة sautée، les rôtis de veau اللي كاينه ديروا فيها. Voilà، فيها جوج جهات، راكم تعرفوها يعني عندكم في المغرب، تجيكم تركيا ولا تجيكم. المهم شو الثقيلة هذه، راهي ثقيله، صدقوني ثقيلة ثقيلة كي الرصاص. هنا تعرفوا la qualité ديالها من تشوفوها واش ثقيلة ولا لا. هانتوما des deux côtés، بغيتها هكا ولا بغيتها هكا، كيما بغيت. هانتوما شفتوا نقلب على جوج جهات. Voilà، soit بغيت صغيره، soit بغيت le côté grillade، je retourne ma poêle، taf et hop. هادي vraiment كانت en promotion، هادي كانت سوا قريب 80 اورو، ولكن كان promotion مع رمضان وداونا ال solde، داوها 40 اورو. هانتوما هادي vraiment شروها والله العظيم فلوسها حلاليين، وزعما غادي نولي نستعملها انا كل يوم، وغادي نبقى ندير لكم les recettes بها ان شاء الله، légumes sautés، اللحم، الكفتة، ودغيا دغيا تسربي، ماشي كيما هذيك les poêles شوية طوال، هذوك les autres poêles المقالي الاخرين شوية طوال ويديروا لك الزيت الشياط وهذاك الشيء. هذه غاية، راكي ديري الكفته ديالك هنايا، ديري حداها شوية légumes sautés ولا هكا، ما تجي عيانه في الليل ولا طاف طاف على الحشا، تعرفي دغيا نديرو بهادي. Voilà، دغيا نديرو. هانتوما نصحكم بزاف شروها هادي الحباب الغاليين عليا. هانتوما تبلع مزيان، هنا فيها même un aimant ici، تما هنايا من هانتوما crochet هنايا، ها كتبوجي. شوفوا هنايا راهي متينة parce que فيها un système aimanté. Voilà، c'est une poêle vraiment double، elle fait 32 cm de diamètre. Voilà، وتمشي في كل شيء، regardez، تمشي فوق les plaques vitrocéramiques اللي عندها هادي، les plaques كيما هنايا تاع الزاج، هادي vitro، ça va sur le vitrocéramique، ça va sur l'induction، ça passe au lave-vaisselle. اللي عندكم ماكينة تاع الضوء تاع lave-vaisselle، ça passe au lave-vaisselle، ça passe partout، hein، même sur le gaz، hein. Vraiment هادي magnifique vraiment. Voilà، انا كنت نحوس عليها هنايا لقيتها هذا اليوم والله العظيم لا كان بقات لو غير زوج، خديت هذيك، خديت التاليه، وحده شات وحده وانا خديت التاليه، والله العظيم c'était la dernière qu'il avait. Voilà les achats du jour ديالي. اني مسلمة عليكم سلام عزيز، وان شاء الله نتمنى لكم مبروك عواشركم، وهذا سيدنا رمضان يدخل عليكم بالصحة والستر وطويلة العمر ان شاء الله، ويدخل عليكم بالباروك، بالكل شيء كل شيء كل شيء، tout ce que vous désirez يجيكم ان شاء الله هذا الشهر الكريم. واني مسلم عليكم سلام عزيز، gros bisous ليكم، et abonnez-vous à Asia la Parisienne TV، likez-moi la vidéo، عمروني ب les likes، بغيت نشوفكم، بغيت نشوف الحباب ديالي الغاليين، وبلا بكم ما نسوى والو، هذه دائما في بالي. وعاونوني، شاركوا معايا في القناه، دفعوا على الجرس، خلوا لي un joli commentaire. Je vous embrasse tous et à bientôt, إن شاء الله, pour de nouvelles vidéos. Gros bisous ليكم.